هكذا. عدنا والعود احمد. خاوتي، كما كنا نقول لكم، رانا عند قاده خريده في عين وسارة. خاوتي، الله يبارك، راه عنده طوموبيلات ما شاء الله، راه دايرهم في ال page تاعو. على كل حال خاوتي، نتوما تحبوا هاوليك النوامر تاعو. كاين بزاف اللي يقول لي نوامر ما نعرفهمش. هاوليك كاع عنده زوج ارقام، عيطوا له. المقر تاعنا كيما station تاع درك الجزائر. راني جاي لك وتقول لهم قاده عنده الفيسبوك تاعو، راه فيه 2.5 ملايين. خاوتي، وصلوا له 3 ملايين، على خليه يخدم الزوالي على روحه. وانتم خاوتي ثاني، هو يخدم على روحه ويجيب لكم مخريدات زينين كما يقول. هذا هو، عنده التيك توك تاعو، الانستغرام، فيسبوك، يوتيوب. راه عنده طوموبيلات هنا، الله يبارك. دوكا نشوفوهم. قاده، وين جاية المرسم؟ المقر تاعنا راه كيما station تاع درك الجزائر. عندنا station واحد تاع دولة في الداخلة، كي تعودوا داخلين من الجزائر من؟ اروحوا منا تلقاو قنطرة la corniche، رانا هنا. آه la هنا. corniche تاعنا. الله يبارك، ها. أنا والله ما شاء الله، راه عنده طوموبيلات زينين. ها مثلا كيما هذه قاده، شحال؟ المانيا شحال تسوى هذه؟ رحمه الله 2018 كيما هكا. والله العظيم ما ايوا، خلينا من المانيا، خلينا، اسمع، خلينا هنا، خلينا هنا. اسمع، المانيا حاجة واحدة اخرى. والله المانيا صدقني، قعد عاقل يعطيك طوموبيل. اقعد عاقل برك. اقعد عاقل باك ما تقبحش. بصح ما يجيبهاش، يقعد ثم. اقعد ثم تدور بها. ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يبارك. كيما هذه، الله يبارك، راهي عنده هذه اللي تقدر ديرها كرفان. هذه خاوتي، الناس اللي يحبوا يسافروا ولا والله غير يقدر يخدمها، يخدم على روحه. خير من ال T2 وال T3 هذه. الله خير من يبارك. الفولكس واجن هذه، تويوتا خير من هذه تويوتا، شحال راهي فيها سومتها؟ تسع بلايص، عطاونا 100 مليون. عطاوه 100 بصح مليون. جديدة، الله يبارك لك. هذه خويا؟ هذه عطاونا 355. 355. كاينين رقاد. كاينين. عندنا 85. ارواح تشوف منا قاده. هذه شفناها ثاني شابه. هذه عطاونا 110. 110 والله. essence gaz. essence gaz. إيه، essence gaz، إيه. الله يبارك، ما شاء براد الله. لا توت هايلة كاع، روعه. خوتي، واش كاينه حاجة والله العظيم ماشي في وجهه، والله غير المصداقية كي يقول لك دي حاجة ديها. آه، ودي هنا. يا والله غير، والله صبر، شوف صبر، والله غير كاين واحد الحاجة قاعد نظل نحب نقولها للناس، وقلت ان شاء الله كي نكون قدامه نقولها. إيه. خاوتي، الرحمة على والديكم، كاين واحد ال concept انت ما كنتش فاهمين. مرات قاعدة يوري لكم طونوبيل مثلا انا طونوبيلتي هذه، مثلا يوري لكم هذه الطونوبيل ماشي تاع قاده، ماشي تاعو هذه، يقول لكم هاو الرقم تاعها، عيطوا له. يعيطوا للسيد direct من معناتها خوتي، ماشي كي تهضر مع السيد وتشري وتبيع معاه، ومن بعد يا كيما تنجح لك ولا تولي تقول قاده عيان. انا والله ما نحب عليه، صدقوني بالله. خاطر كنت داير live وواحد قال لي قاده عيان، قلت له ماشي عيان. عاود درت ال live وطلعت قاده وتفاهموا. خاوتي، هو مثلا قاده هم طوموبيلات، وياك قاده تاعك هذا؟ هذو تاوعي. قاده دوكا كي يقول لك هذه ديها وروح، شحال راك تدير garantie؟ شحال راك دير garantie؟ هنا نعطي له السمانه يقلب في دارو. صح. يلقى فيها défaut يجيبها. راك كاين تشوفوا. حاجة واحدة اخرى عنده شهرين garantie. راكم تسمعوا. شهرين garantie. صدقوني بالله واحد ما يعطيكم garantie. ها قول لي قاده. انا هنا نعطيك شهرين garantie. شهرين. تجي تلقى سيارة واحدة اخرى نبدل خويا، تلقى فيها مشكل ما تعجبكش نبدل لك سيارة. راك تسمع. نبدل لك ولا نبيعها لك عادي. خلاص. شهرين عندك. ربي يبارك. ايه، وانت مرحبا بك. هذا هو. دوكا هو كي يقول لك هذه اديها. تشري من محل ثاني. إيه. والو، اهلا وسهلا. هو كي يقول لك اديها garantie، بصح كي يعطيك ال numéro تاع السيد. السيد جاي مني من طرف الدنيا من إيه. تم الراس جاو عندي هنا. من تم راس راهم. إيه، الله يبارك. قاده، شوف اعطيهم هذو شحال مدوا عطاو لك فيها؟ لا، هذه هم راهم جاو على l'Aveo هذه. لا، باش الناس هذه يشوفوا برك. 140، هذه 140 مليون البيع تاعها. 140 للبيع. 2009 نظيفة راه فايته 200. وهذه؟ هذه 158. 158. 155. 155. هذه عطاوني 160. عطاوك 160. Accent RB هذه 85 مليون. 85 206. هذيك تاعكم شوف. هذيك تاع صاحبي. هذيك تاع وهذه؟ هذه 205. 200. خاوتي الناس الله يبارك جاي من تمرة، جاي من طرف الدنيا. والله غا من طرف الدنيا كاع. الله يبارك خاوتي. المهم والله العظيم صدقوني ماشي رامي ورود، والله انا جاي من Alger، جاي القادة، 700 الف واحد يبيع، بصح جينا القادة. الحمد لله يا رب. منها نشوفوا، ومسكين دانا دا عند صاحبه ثاني العربي، يعطيه الصحة. العربي ثاني ثاني انسان هايل، هايل. العربي ثاني انسان زين، تحية ليه من هذا المنبر وفطرنا. الحمد لله يا رب. ربي يبارك فيه، راجل زين. وش نقول لكم خاوتي، اللي يحب يشري خاوتي، يعني قلت لكم ما نزيد نزوم لكم على الارقام هام لي. احسن موصف العالم في ذاك العام بطل. ما الصلوح تشوف هو شكون ولا انت يا احسن موصف تاع ذاك العام. احسن مصر تاع ذاك العام. خاوتي، اللي يحب اعطي لهم ال numéro، اعطي لهم والله بعين وسهلة. خاوتي، اللي يحب الجلفه تروح. نروح. خاوتي. لا لا، ذكرني مع قدر ما كاش كيف بطلنا المصر. خلاص زو هيا خلاص. لا لا، انا على بالي مازال يخدم la maçonnerie، قلت انا الزوالي نديروا له لا publicité. بطل المصر. هيا ربي يحفظك، ربي يحفظك. راني هنا مع اخرين. هيا الله يعطيك ما تمنى ان شاء الله. المهم خاوتي، هذه هي وهذا هو. ربي يحفظكم ويحميكم، صلوا على الحبيب. وهذه هي خاوتي قاده، رانا هذه ها. المهم صلوا على رسول الله. هذو هما الطوموبيلات اللي عنده، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينه. ربي يحفظكم ويحميكم ويعطيكم ما تمنى. خاوتي الناس اللي تحب كرفان، والله العظيم غير حاجة زينة يعني. هذه عطاوها 100 تسمى شوية ويطلقها. هذه كرفان في الشباب. يلا المهم صلوا على الحبيب، ونتلاقاو ان شاء الله في مكان اخر ولا في فيديو اخر، يمكن تحواس، يمكن طوموبيل، يمكن ايه ما نعرفوش. يلا صلوا على الحبيب.